بسم الله الرحمن الرحيم. يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا
وانصرنا على القوم الكافرين. يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم يا ديان يا برهان يا سلطان يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حي يا قيوم يا ودود يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.